الظوافر اللي فيها champignons وتبدا هكا خشينه غريضه وخايبه، كل العباد اللي تبدا اصلا même pas تنجم تلبس شليك على خاطر ظوافرها. اها هو الحل. produit هذايا صنعته Orgaflam، محليها على الاخر للظوافر اللي كيما انا نحكي عليها، اللي تبدا l'état نتاعها grave، حاجة خايبه، حاجة ما تتشافش. في الصيف ماذا بينا الناس كل شليكه صندي، نحبوا حاجة تفرد الساقين او ما نحبوش ساقينا تبدا خايبه، خاصة الظوافر. هذا تابليكي كل يوم، يجيكم هكايا كيما ال vernis، هو مجموعة زيوت اللي تخلص الظوافر نتاعك من الشامبينيون. ريحته محلاها، naturel 100%، ما يضرش، وراهم testé par expérience، راهو نحي الشامبينيون. العباد اللي مقلقة من الشامبينيون في ظوافرها ولا الظفر تحسها مكسره، شيحه، غليظه، هذا ماهوش normal. هذا يخلصك من الكابوس نتاع الشامبينيون. ارتاح، Orgaflam اول laboratoire يصنعوا هذايا efficace، ترتاح من الشامبينيون. عاد نقولها لك، تخرج بالسيقات محليهم، الظفرات مزيانين، تشيخ بيهم كيما انت تحب وتشتهي. حل طبيعي، جربوا وتفكرني.